وجديد. دونك اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحاول نشوف اخر جزء ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف. داك الحصه كنا ديجا درت لكم يعني لي فورمول ديال ريغريسيون لينيير سامبل. اليوم غادي ندير لكم اكزرسيس دابليكاسيون باش نفهموها مزيان. دونك ليكزرسيس دابليكاسيون بالنسبه للريغريسيون لينيير سامبل ديما كيتحط بنفس الطريقه اللي هي هذه، يعني هادو هما الاسئله اللي كيتعطاو فيها. دونك انا راني ديجا خديتهم من التي دي ديال بروفا. دونك ليكزرسيس كيتعطى طابلو، ديما طابلو كيكون فيه اي. اش كتعني اي؟ هي لي زاني، يعني الاعوام. كيعطيك بروميير اني، دوزيام اني، تخوازيام، كاتريام، سانكيام، سيزيام، ساتيام. يعني ان كتساوي 7 طون. انا خدام على 7 سنين اللي هي 7 طون. يقدر في عوض ديك 1 2 3 يقول لك مثلا 2015 2016 2017 اكسيتيرا لا ميم شوز. عطاك اكس اي اللي هي بيان سور كاينه كونسوماسيون ريفوني. دونك واحد الكونسوماسيون ريفوني كاين بالنسبه لاكس اي و اي اي. دونك اكس اي بروميير اني 18، دوزيام اني 20 30 25 22 28 32. اذا لا سوم ديال لي زكس اي هي 175. سي سا. بالنسبه لاي اي بروميير اني هي 10، دوزيام اني 12، تخوازيام اني 18، ربعه هي 14، لاني 5 هي 13، لاني 6 هي 16، لاني 7 هي 19. اذا لا سوم ديال لي زيكغيك اي هو 102. اذا فالسؤال الاول قال لك كالكولي لو دوغري دو ليزون qui donne ou là ça fait x r x y le coefficient de corrélation. السؤال الثاني قال لك استيمي لي بارامتر دو موديل. اذا شكون هو هذا الموديل او النموذج؟ هو اي اي. فاذا كان اي اي اصلا انا عندي شنو هو؟ عندي هو ا اكس اي بلس بي بلس ابسيلون. مي هو قال لك ليستيمي يعني ليستيماسيون ديال لي بارامتر. اذا لي بارامتر بيان سور هما ا و بي، هما لي بارامتر دو ريغريسيون ولا دو موديل. هذا سي ان موديل داكور، هو اللي هو لا دروا دو ريغريسيون. دونك ليستيماسيون اش كتعني؟ هي اي شابو. اذا ديك شابو كتعني استيمي يعني ليستيماسيون. اذا شنو اي شابو؟ هي ا شابو اكس اي بلس بي شابو بلس ابسيلون شابو. اش كتعني ابسيلون؟ بالنسبه للناس اللي قراو الفيزيك يعرفوها. ابسيلون هو واحد البارتي صغيره او جزء صغير، بارتي مناش بارتي من هاد لا دروات دو ريغريسيون، من هاد اي هي بارتي من هاد الريفوني اي. داكور. دونك هو واحد جزء صغير او بارتي صغيره من هاد لا دروات اللي هي اي. سي سا. اذا قلنا فا الجزء الصغير بيان سور هو كيتسمى لا مارج ديرور ولا ايرور انكوني. دونك هاد ليرور كيكون انكوني يعني مجهول ما معروفش. مي ملي كندير ليستيماسيون ديال لا دروات كيولي معروف كوني اللي هو نول. صافي هو جزء صغير بارتي صغيره يعني كتؤول الى صفر، تؤول الى صفر. دونك فليستيماسيون ديال ليبسيلون هو نول زيرو. دونك شنو كيبقى اي شابو اي؟ هو ا شابو اكس اي بلس بي شابو اللي ديجا انا في الفورمول قلت لكم اي شابو اي هي ا اكس اي بلس بي. دونك هي هذيك ليستيماسيون ا شابو يعني استيمي. دونك انا ان استيمي لي بارامتر سا فو دير نحسب ا شابو و بي شابو. بيان سور ملي نحسب ا شابو و بي شابو القى لا دروات او نستنتج لا دروات دو ريغريسيون. السؤال الثالث والاخير calculer le taux d'invertissement. Le taux d'invertissement هو هاد y chapeau اي sachant que قال لك x هو 35%. اذا هنا كتكون لقيتي انت ا شابو لقيتي بي شابو و x اي هو عطاك 35%، فلقى واحد لو طو دانفيرتيسمون. اذا هنا نعوض 35% في هاد الاكس اي ونلقى واحد لو طو دانفيرتيسمون. دونك غادي ندير لكم لا ريبونس وغادي تفهموا مزيان كي درت لهاد الشيء. اذا انا نمسح غير هاد التالي غادي كيستو. دونك كتبوا ليكزارسيس عاد تبعوا معايا في لا ريبونس. اذا غادي نحاول ندير هنايا في التالي داكوغ. دونك شنو هي السؤال الاول اللي هو ار اكس اي؟ اذا كنطبق غير العلاقه هي كوفاريونس على ليكار تيب اكس ليكار تيب اي افيك غنحسب لا كوفاريونس اكس اي. شنو هي العلاقه؟ هي لا سوم اكس اي اي سور ان موان اكس بار اي بار. سي سا. اذا لا سوم اكس اي كندير نلقاها. اذا كندير واحد الخانه في الطابلو كنبقى نحسب غير في الطابلو. هو علاش عطاني الطابلو؟ باش نلقى هاد لي زاسوم. دونك غادي نحاول ندير اول خانه هي اكس اي فوا اي. دونك غادي ندير اكس اي فوا اي ونلقى لا سوم ديال اكس اي فوا اي. اذا هي اكس اي فوا اي يعني هي 18 في 10
20 في 12 تحسبوا في الدار ديالكم في الكالكول باش ما نضيعوش الوقت. 30 في 18 وهي غادا ما نضيعوا الوقت كنلقى لاصوم. اذا هاد لاصوم اللي لقيتو كنحطوه هنا ونقسموه على 7 صافي كنخدم على 7 سنوات. ردوا بالكم عندكم تبقاو تجمعوا 1 زائد جوج هي 7 صافي خدام على 7 هي ان. دونك كنقسم على 7 ناقص اكس بار كي كندير نحسبو. اذا اكس بار قلت لكم كعلاقه هي لا سوم اكس اي سور ان. اذا لا سوم اكس اي ها هي 175 ها هي دوني على ان. بيان سور ماشي دوني صافي هو الطوطال نتوما اللي كديروا هو كيعطيكم غير هاد البارتي. دونك الطوطال انت اللي كتجمع هادي طوطو كتلقى لا سوم اكس اي هي 175 لا سوم اي اي كتلقاوها 102. اذا نقسمو على 7 غتعطيني 25 و y بار فيرغول. y بار هي لا سوم y اي سور ان يعني هي 102 على n. هي صافي كوا على 7. اذا 102 على 7 شحال هي 14 57 هي 14.57. ملي كنلقاهم كنعوضهم في لا كوفاريونس و كتعطيني لا كوفاريونس شحال كتعطينا هنا. ديجا كنحيدها هنايا ديجا درت الكوفاريونس كتعطيني 14.61. دونك في التالي كنلقى لا كوفاريونس. اذا الكوفاريونس 14.61. دونك الكوفاريونس 14.61. من بعد كنلقى لي كارتيب اكس. اذا هي لا راسين لا سوم اكس اي او كاري سور ان موان اكس بار او كاري. بهاد العلاقات انا ديجا عطيتهم لكم في الكور كنطبقوهم وصافي. اذا ها هي اكس اي غادي نديرو لها او كاري يعني 18 او كاري وهي غادا كنلقى لا سوم اكس اي او كاري. كذلك اي اي غندير لها او كاري 10 او كاري 12 او كاري وهي غادا كنلقى لا سوم اي او كاري. اذا لا سوم اكس اي او كاري انا لقيتها كنقسمها على 7 اللي هي ال كنقسم لها اكس بار هي 25 او كاري. دونك كتعطيني لي كارتيب ديال اكس وكاين لي كارتيب ديال ايغريك اللي هي لا راسين لا سوم ايغريك اي او كاري سور ان موان ايغريك بار او كاري. اذا ايغريك اي او كاري انا درتها لا سوم ديالها كنحطو نقسمو على 7 ناقص ايغريك بار اللي هي 57 او كاري حسبتها حتى هي. اذا كتعطيني لي كارتيب ديال ايغريك. دونك هادو راه ديجا كالكولي انا حسبتهم ديجا هنايا. دونك شحال كنلقى لي كار اكس 87. اذا 87. اذا قلنا لي كارتيب ايغريك 3.02 كنلقاها 3.02. اذا ملي كنلقى لي زيكار الا كوفاريونس كنلقى بهم لا كويفيسيون او لي كويفيسيون دو كوريلاسيون ولا لو دوغري دو ليزون. كنقبط لي كارتيب كنقبط الكوفاريونس ونقسم على لي كارتيب اكس فوا لي كارتيب ديال ايغريك. شحال كتعطيني؟ دونك بالكالكول يعني كتبقى غير تعوض كتعطيك 0.99 اللي هي 99% اللي هي تقريبا 100% 100%. داكور. دونك ملي كتلقى ار اكس ايغريك اذا يعني هنا نورمالمون هنا عطات سوبيريور ا 0. دونك كندير واحد لو كومونتير مزيان انك دير الكومونتير يعني ما تجيش تبقى دير هادشي حافي يعني مزيان تبقى دير افيك دونك اون بحال هكا يعني ماشي تجي وتحط العلاقه نيشان يعني دير اون ار اكس ايغريك افيك عندي لا كوفاريونس ايت ايغال ا كوا اي هذيك ايت ايغال الوغ ها لا كويفيسيون. دونك لانتربريتاسيون ها هي. دونك هنا انا نعطيكم واحد الكومونتير اذا كان لو كويفيسيون سوبيريور ا 0 شنو كنقول لي دو فاريابل فاري دون لا ميم سونس. اذا كنقولوا دونك لي دو فاريابل شنو هما لي دو فاريابل هو اكس و ايغريك. لي دو فاريابل اذا قلنا فاري دون لو ميم سونس فاري يعني كيتغيروا بلا ميم سونس بنفس الوتيره. Donc les deux variables x et y varient la même sens, c'est ça, rx, y, très proche de a. قريبة بزاف لواحد. Ça veut dire 100% شنو هي 100 sur 100 هي واحد. دونك ديجا قريبة هي كتقرب 100%. دونك 100 على 100 إلا بغيت نحولها يعني من البورسون لو شيفر عادي كتعطي واحد. دونك تقريبا قريبه يعني تري بروش دو ا. اذا كانت قريبه لواحد يعني اون فوا لو كويفيسيون تكون قريبه لواحد كنقولوا اذا عندي واحد الفورت كوريلاسيون. دونك عندي فورت
corrélation forte, n'est pas faible. Et donc on approche de 1, ça veut dire forte. Corrélation de quoi entre quoi et quoi? Entre X et Y, et entre le revenu et la consommation. C'est ça, donc un commentaire كتكتبوا ديما ملي كتلقى RXY proche de 1. Ça veut dire أنا لقينا 99 تقريبا 100%. 100 على 100 هي 1. إذا تقريبا 1. إذا كتقول لي فاريابل دائما هذا الكومنتير هو اللي كتكتبوا. كتقول لي دو فاريابل أصلا ديما كتلقى RXY كبر من 0. يعني كتلقى تقريبا proche de 1. غالبا. مي كاين المرات كتكون proche de 0. ماشي ديما عاوتاني كتكون proche de 1. كاين المرات كتكون proche de 0. Mais la plupart, يعني في la majorité ديال les exercices كتلقاها proche de 1. Donc كتقول les deux variables x et y varient la même sens r x y. مالها راها très proche de 1. Donc عندي forte corrélation entre x et y. Donc السؤال الثاني هو كندير نستيمي لي بارامتر. إذا كندير نستيمي لي بارامتر نحسب a chapeau b chapeau وغادي نستنتج لا droite de régression. دونك هذا هو الاسئله اللي كيتعطاو. دونك بالنسبه لهذا انا خديتو دايون تي دي وراه ديجا كنتعطى بحالو جو بونس ليكزامان بحالو تعطى هاد الطابلو تعطيو لنا ميم كيسيون تقريبا. دونك انا كنحاول نشوف بزاف لي زيكزام وملي كنلقى بان كاين تشابه هذاك هو ليكزارسيس اللي كنخدم يعني اللي كيكون اون جينيرال باش تستافدوا كاملين يعني جميع الطلبه. دونك السؤال الثاني باش نستيمي لي بارامتر دونك كنحسب ا شابو. إذا ا شابو الكونفاريونس ديجا لقيتو هي 1461 على لا فاريونس ديال اكس. إذا هي 1461 على لا فاريونس. أنا نعوضها. إذا لا فاريونس ديجا قلت لكم هي لا سوم اكس اي او كاري سور ان موان اكس بار او كاري. إذا ها لا سوم اكس اي او كاري نقسم على 7 ونقسم على اكس بار او كاري اللي هي لا سوم ديال اكس اي ديال 175 على 7 على ان او كاري ديالها هي اكس بار او كاري. كنلقى لا فاريونس. إذا لا فاريونس ها هي ديجا راني حسبتها. لا فاريونس فين هي 23 71 سي سا. دونك كندير هي هنا 23 71 شحال كتعطيني ا شابو 0.62. دونك هادي ا شابو وكنلقى بي شابو. إذا بي شابو هي إيكغيك بار موان ا شابو إكس بار. إذا إيكغيك بار قلنا هي 14.57 ديجا حسبتها. ا شابو هي 0.62 فوا إكس بار اللي هي 25 كتعطيني ناقص 0.93 ناقص 0.93. دونك ملي كنلقى بي شابو كنقول عاوتاني هكا كومونتير كنقول دونك ملي لقينا ا شابو و بي شابو دونك غير عوضت يعني غير العلاقات اللي كنتو عارفينهم راه غادي تعرفوا تجاوبوا على الاسئله. و بيان سور الطابو تعرفوا تسطو. دونك بيان سور كنسطر اكس اي فوا اي كنبقى غير نضرب يعني غير الجوده وندير لي زاسون ولا او كاري ولا يعني ماشي شي حاجه صعيبه. بيان سور في لي كومونتير غادي تعمقوا في هذا الشيء يعني تزيدوا تحسبوا لي سون كاري توتال اكسبليكي بزاف يعني و تيستي يعني في الشركه تيست ستودنت. دونك داكشي ديال اللي غادي تشوفوه في ليشانتيوناج. دونك داكشي مازال نتوما ستاتيستيك يعني يكفي انا كنت عارفوا تحسبوا غير هذا الشيء. هذاك الشيء من بعد كتشوفوا لي لوا هذوك كتشوفوهم في الاس توا دابا تا هما غنشرحوهم ان شاء الله. عاد ديك الساعات غادي تبدا تعرف تيستي يعني تيستي ليبوتيز ديال لا بونت. Ça veut dire كتسمى لا بونت ديك ا هي لا بونت دو ريغريسيون كتسمى لا بونت يعني غنتعلمو كنديرو تيستيو داك لا بونت. هادشي كيتشاف في اس 6 ماشي دابا. دونك السؤال دونك غنقول دونك لا droite de régression et s'écrit ماشي تجي تكتبها نيشان قول دونك لا droite et s'écrit. Donc, Y chapeau I, A chapeau XI plus B chapeau correspond Y chapeau I 0.62 غير كتعوض داكشي اللي لقيتي زائد ناقص. صافي غاد بي شابو غاد ناقص زائد ناقص يعني ناقص غالب على الزائد اللي هو 0.93. وكنكون لقيت السؤال الثاني. السؤال الثالث والاخير وبها نكون ختمت وساليت الشابتر 3 وساليت ليكزارسيس وساليت الكور ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف اللي هو السؤال الثالث اللي هو لو طو دانفيرتيسمون.
بيان سور عطاك اكس اي هو 35% اللي هو طو انويل، صافي كنخدم لي زون هنايا. اذا قلنا فشنو هو، اذا كنجي كنقول اون. السؤال الثالث ديجا انا عندي ايكغيك شابو اي لقيتها 0.62 اكس اي موان 0.93 كوريسبون. اذا كنعوض اكس ب 35% ويعطيني لو طو يعني بالبورسونتاج. دونك 0.62 فوق 35% ناقص 0.93 اللي كتعطيك 22.77%. وبهذا كنكون لقيت ايكغيك شابو اي هي لو طو دانفيرتيسمون اللي هو 22.77%. دونك بهذا كنكون ساليت شابتر 3 اللي هو ريغريسيون لينيير سامبل، وساليت الكورت ستاتيستيك. فإلا فهمتوا ديروا جيم كومونتير، بارطاجيو مع صحابكم، وكنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي كله، حيت فريمون هادشي اللي خدمت انا في لي 3 شابيتر راه هو اللي كيتحط. راه ما كايناش شي حاجه كيخرجوا عليها لي بروف في هادشي، يعني خدموا غير هادشي. ونأكد لكم ماشي تعتمدوا غير على هادشي 100% بيان سور، حاولوا تدخلوا في لي كور عند لي بروف ديالكم وتخدموا لي تي دي ديالهم كاملين، يعني تخدموا هادشي باش تفهموا، تخدموا لي تي دي ديال لي بروف ديالكم كومبلي، وتخدموا لي زيكزام ديالهم القدام، حيت راه كاين لي بروف اللي كيعاودوا، يعني التي دي كيحط ليكزارسيس ويحطوا هكاك تيل كيلي. دونك فالله يعطيكم السر، حاولوا تخدموا هادشي ديالي بلوس تخدموا لي تي دي. انا كنأكد لي تي دي ولي زيكزام القدام ديال لي بروف ديالكم الا بغيتو تجيبوا بون نوت، سينو بيان سور غتكون قطع على قد الحال. مي دو توت فاسون انا عطيتكم 80% يعني من هادشي اللي يمكن لكم تحتاجوه. كتبقى 20% هو التيدي لي زيكزام القدام ديال لي بروف ديالكم انكم تعرفوا، حيت يقدر يكون يعني على حسب السيستيم ديال كل واحد. كاين اللي مثلا الريغريسيون سامبل ما كيعطيهاش كاع، دونك كيأكد على واحد وجوج، دونك خاصكم تاكدوا على واحد وجوج. كاين اللي كيأكد عليهم بثلاثه على حسب كل بروف. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا، وشكرا على التتبع ديالكم.